اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دولة خلافة داعش و12 و13. هذا الولد. اولا هذا الولد اسمه فيصل، فيصل اسمه فيصل العراقي. هذا البرهان احكي يا قال لي اني رابع متوسط، مو لو رابع ابتدائي، قال لي رابع ابتدائي. اي قال لي انا اداوم بالشحد. بالشهر. بالحشد؟ اي انا دوم بالحشد. حمى علي الرجال، قلت على ابوك لا ابو الشحد لا ابو حد يدوم بالشحد. راح اشيك. اي ها اي فراح والله جت ببالي فكرة. ايش راح اسوي؟ ها راح انتقد جد الشايب. تعرفون جد الشايب؟ اعرفه. بالقناة عشان وانا شايفه بدون قناع. ليش حلو؟ إيه. مقاطع. ها؟ حلو مقاطع. ايه لا عبود بن الدورة راح انتقد. حلو مقاطع بده يسويها لي. لا عليه من احكي على المرجاني. اولا على المرجاني لا انا هذا مش انسان فيطي، راح اطب على اليوتيوب واشوفكم مقاطع الفيطية، لان هو فيطي وعار ومقاطعه فاشلة. تدرون ليش؟ اخس. لان هو يغلط يقول تيزك خالتك فيطي، يعفط ايحاءات جنسية، ايحاءات جنسية تضرب الكبار. باع هو هذا المقطع فيطي على المرجان الفيطي. ما عليكم ايش راح امضرط. باع يقول لك شنو قدامك؟ ها يقول لك ما شاء الله السيارة قامت تسير، ها السيارة قامت تطير، ها الطيارة تسير، واحتمال تشرب عصير. شنو برشلونة راح تظل تنزلون منير كافي وصلت فطير. يقول لك وهاي للطالب هدية، يقول لك اللهم اعطي المدرسة ضربة قوية والمديرة سكتة قلبية. ومصطفى أباحي الله والمدرسة قنبلة ذرية برعاية وإنتاج مجهول، مجهول وبصفه علامة صح، يعني مصطفى الحجي، يعني تاج راسك على المرجاني، يعني شك حلقك، يعني تاج راسك. هذا فيصل العراقي. باعوا اني ادور ولد ينيشوني، اني فرخ صرمي صاير دولكي. باعوا صورة هذا، اي هاي صورتي على الشاشة على الخلفية. اللي يريد يجي شو ده اللي شارككم. ها اي باعوا احنا بنمبار بالخالدية، هلا بيه اللي يريد يجي وببلاش، انا اعطيه فلوس والله محترق، صرني محترق، بس يدبله تفله ويحطه فيه، واذا حتى يباسي عادي اموط الحس شو تريدون حاضر اني. هاي صورتي، واذا تريدون تراسلوني على الفيس اسمي فيصل العراقي. وش حبيبي؟ اني ليش شوفني اسمر بالصورة؟ انت ما شايفني جايني فرخ اصلي. بابا اذا تريد انا اجيك، انشب انت اذا تريد انا اجيك. يقول لك اكو فد يوم من الايام ولد دا يمشي بالشارع، اي هاي كان يمشي بالشارع. يقول لك اكو فد يوم واحد مطي، اي يشبه عبودي، هو انت مطي. اولا يجب ان نحيي دولة الخلافة داعش ودولة الحلافة ابو بكر السمطاطي المقطاطي بالاصح، ويجب ان نحيي ابو شو اسمه هذا ابو حسين على المرجاني على وصوله 700,000 مشترك. بس هذا مو من حقه، هذا حرام عليه، هذا بوق. لان شنو هاي؟ فيطي يقول كلمات يعني اعاذكم الله منها. واحد هسه متنح قدامي يريد احط له اياه زلق زلاقي، بس استحي. انشب. يجب ان نحييكم، نحن دعوشي ودعوشان وثلاث دعاشيش، ويجب ان نحيي افراد الحشد الشعبي وافراد الجيش. انشب انت فروخ. دودكية، بلاعة عير، بلاعة صرم. تفضل اخوي، ايش تريد؟ هذا مامي نزوره. مال عمتك. ايه اخويا شنو؟ هذا مالتنا. الو، هذا القدس. وبذكر القدس نحيي أهل فلسطين وندعو الله أن يحررهم من دنس إسرائيل ودنس العدوان، ونسأل الله أن يفرج عليهم، مو الفرج عليهم همهم. آسف، هاي تفلة زايدة، بس شو أسوي؟ إيه بعض أني خلينا نجيب الجدة. إيه. فعليه يا إخواني في الله يجب أن نطيع الله. فقرأت ذاك اليوم فيديو يتكلم عن شهر 2017. اشرب سجاير مصطفى. اسكت. يتكلم عن أهوال يوم القيامة، فتأثرت فيه كثيرا. وبعد هذا الفيديو قمت أشرب عرق وأسكر وأشرب سجاير وأفعل المحرمات التي حرمها الله. أي، وقمت أموط، قمت أخابر بنات على الفيس، أقول هنا أنا فرخ، حط لنا اصطناعي وتعالى. أي، وهذا الولد اللي بالصورة هو أني، بس اللي يجي يمي يشوفني غير شكل، لأن مو أنا بابا اسمي فيصل العراقي، اسمي على الفيس فيصل العراقي، يعني اسمها أبو عير الأسمر الحنطاوي. إيه، نرجع لسالفتنا. ها أنا فتأثرت بالفيديو، فحبيت أعطيكم رسالة، توبة نصوحة. البسطالي اللي يحكي وياي، هذا الجهاز هسه على قلبي حاطه، هاي معناته انه انا مغوار وبطل. معناته راح اكل تبن بعد شويه لان دا اشرب سجاير. ليش خايف؟ ها اخوي؟ ليش خايف؟ انشب طلع وجهك بصورة. ها عيني؟ فعليه اخوي، هذا صوري منو؟ ديناصوري بالشاشة. مثل ما تشوفون شايل البندقية اللي يحكي حطها بطيزة. سواء نزل شو كم مقطع وإذا راح يجي اقول كم مشاهدة. حبيبي علي المرجاني، علي المرجاني قواد، علي المرجاني قواد، وجد الشايب ساقط وقواد وساقط، ونعلى ابوه لابو اللي يتابع فيديوهاته. ونعلى ابوه لابو عبود بن الدورة، ونعلى ابو لابو كل واحد يوتيوبر عدا ابو عطوان، علي ابو عطوان قناته اسمها دراجون 2011، هذا احسن يوتيوبر شفته بحياتي. مثله من ناحية اخلاق، لا والله اخلاق، من ناحية اخلاق عنده اخلاق خطير، رجال مظلوم، لا لايكات تجي، لا نكشات بالخشم تجي، لا مشاهدات. هسه شوف قناته. يوه. ايه ما انام شي بالشقة على قد هاي الشغلة وازيد مرات ما اشرب. جواب الهواء اخي يعني. ايه نرجع لسالفتنا. فانتو خوات قحبة، لا هسه ننزل كلنا، بس خلك اكمل. انتو خوات قحبة وبلاعة عير ونياج الطيز وعبود بن الدورة كلب بن كلب، ويوميات واحد عراقي كلب بن كلب، ونيرو 55 كلب بن كلب. رب وش وقعت الجمرة؟ ايه الجمرة الشب عبودي يا رب طيزي والله. هسه شلون؟ اخ الله يا رب ربك. يلا ماكو شيء. ايه اسف شباب احترقت بالجمرة على دينكم. الجمرة الجمرة. اي شباب، فعليه اني اليوم راح اعتزل اليوتيوب، لاني اني بطبيعتي ما احب الفضيحة، ما احب افتن على حد، ما احب اغلط على حد، لان اني بطبعي شريف عفيف نفيف يشتغل بالمريخ. مسوي لي صوت جنبين. دنشب فرخ. اخ اخ، حط لي يا عبودي، عبودي تفل عبودي. اخ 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 يعني. يلا قوموا خلينا ننزل. يلا يا اخويا الله بالخير، الله بالخير عليك على المرجان.